السلام عليكم. اليوم عندنا صفحة 158 غنشوفو درس ديال لورتوغراف. درس مهم بزاف كيتحط في الامتحانات بزاف، هو لو بلوريال دي نون كومبوزي، الجمع ديال الكلمات المركبة. j'observe et je découvre. نشوفو الأمثلة. j'observe et je découvre. الجملة الأولى: il faut être très prudent au rond-point. خاصك ضروري تكون منتبه جدا في المدارات. رون-بوانات. Généralement, على العموم, il y a des garde-fous sur les ponts. على العموم كاينة دوك الشبكات فوق القناطر. عرفتو دوك الشبكات هما اللي كتكون من اليمين ومن اليسار، وعلى سميناهم دي garde-fous مثلا ما يكونش بنادم غادي ما منتبهش ويطيح هكا ولا هكا، لأن كيكون فوق القناطر نتوما كتعرفوهم كيكونوا فوق إما الماء، إما فوق شي واد ولا فوق شي حاجة ولا شي بلاصة عالية، يعني ممكن إما الطوموبيلات تجليسي تطيح في ديك البلاصة، إما بنادم غادي هذا وتزلق له رجلو ولا هذا، اسمه garde-fou. يعني لأن الحماق ما بحال كيقولوا كتحضير الحماق ما كينتبهوش يقدر يتمشى ويدوز فيها ويخرج ويطيح من فوق ديال القنطرة. garde-fou. هنا لي زابوي تيت، يعني دوك المساند ديال الراس. امورتيس، شنو امورتيس؟ يعني كتمتص، يعني كتكون حاجه جايه قويه وكتهبطها لو شوك اون كا دو كوليزيون. في حاله ديال الاصطدام دوك المساند ديال الراس اللي كيكونوا في الطوموبيلات ولا في كيران ولا هذيك كتخفف من الضربه. علاش كنسميو ان امورتيسور اللي كيكون في الطوموبيلات؟ مثلا كتكون شي دودان ولا هذيك في العوض ما الضربه في الطوموبيل تجي قاصحه ديك الدف، هذا امورتيسور كيهبط داك النابض، يعني كيبومبي الضربه وكيخففها. وهنا مثلا في الكويريه كيقول لك الى امورتي لا بال، يعني خفف من باش كيامورتيها ديك الكره، باش كينزلها عنده. اما كينزلها بصدرو، لان لا فتح صدرو هكاك كضربو تبومبي، ولكن الكويريه المعلمين كيحني صدرو كيامورتيها، يعني كيخفف ديك القوه اللي جايه بها الكره، اما برجلو من كيكونتروليها، اما بصدرو من كيدير واحد الوضعيه مقوسه باش كيخفف من الضربه ديال الكره. اذا امورتير هي انك تمتص ديك القوه ديال الضربه. هذه على الهامش فقط. غنشوفوا كتلاحظوا هاد الكلمات الحمر انتبهوا فيهم مزيان. غنحاولوا نجاوبوا على الاسئله باش نفهموهم. observe les noms en couleur. قالك لاحظ جيدا الكلمات اللي بالالوان. السؤال الثاني: de combien de mots sont-ils formés ولا composés؟ من شحال من كلمه مكونين هاد الكلمات؟ كتلاحظ بان كاينه جوج كلمات وبيناتهم ان تري دينيون، بيناتهم واحد العريضه. كاين جوج كلمات وبيناتهم واحد العريضه. غنقولوا ils sont formés ou composés de deux noms. جوج كلمات، ماشي دو نون. غنقولوا دو مو، ماشي دو نون، ماشي جوج اسماء، دو مو، جوج كلمات. واضح؟ ما بانتكمش مزيان كنت كنكتبها. sont composés de deux mots، جوج كلمات. هنا السؤال الثالث: quelle est la nature des mots qui forment chaque nom؟ شنو هي طبيعة هاد الكلمة اللي كيتكون منها كل اسم مركب؟ نشوفوا الطبيعة ديالهم دابا، لأن تنفعنا الطبيعة ديالهم من بعد في الشرح. يعني شكون اللي غايز اكوردا، شكون اللي ما اكوردا، شكون اللي غنديروا له اس، شكون اللي ما نديرولوش اس. غون بوان، هذا شنو هو؟ غون بوان، نقطة، راه اسم نون. غون هو دائري، يعني نعت، adjectif. إذا هذه مكونة من اسم ونعت. هنا garde fou، garde fou هنا verbe، le verbe garder، وهنا fou اسم un nom، هذا non plus verbe plus nom، وهذا adjectif plus nom. هنا appui tête، appui هما دوك المساند non و tête non، بجوج اسماء non plus non. انتبه هادشي مهم عندنا بزاف. غنشوفو جو روتيان ونشوفو الا صالح لنا هادشي. جو روتيان كاك ان نون كومبوزي، اسم مركب، peut être formé de، ممكن يتكون من ايش؟ تابع معايا. دو نون، اما جوج اسماء، بحال اوتو و ايكول. بحال نقولو اون اوتو اون ايكول، بجوج، هادو جوج اسماء. اقلها الحالة الأولى، جوج اسماء. ان نون اي ان ادجيكتيف، اسم
و زائد نعت، بحال ان كوفر، كوفر يعني صندوق، فور قوي، باش وصفنا الصندوق بانه قوي، هذا ادجيكتيف كاليفيكاتيف، ان كوفر فور هما ملاقين بجوجهم، او اسم ونعت، ولا نعت واسم مقلوبل بحال اللي شفنا قبيله، او ان غون بوان هما مقلوبل. هنا ان فيرب اي ان نون، يعني فعل واسم بحال اللي شفنا قبيله، غارد فو، لو فيرب غاردي يحمي، وفو الاحمق يعني فيرب بلوس نون. هنا او deux verbes, un laisser-passer, un laisser-passer. Le verbe laisser, le verbe passer. انتبه، هنا قال لك دون لي نون كومبوزي، في الاسماء المركبه، وتابع معايا في الاسماء المركبه avec un trait d'union اللي عندهم عارضه، هذا ان تري دونيون، هذا اللي عندهم عارضه وسطهم. Seul le nom et l'adjectif peuvent se mettre au pluriel si le sens le permet. انتبه، إلا كان عندنا بحال هذه الحالة هذه فيها جوج أسماء، هذوك يتحطوا بجوج، إلا كان بلوريال نزيدو اس اس، عقل كان اسم ونعت بجوج غندير لهم اس اس بجوجهم. هنا كان نعت واسم بجوج اس اس، ياك؟ كان فعل واسم، هذا الفعل ما كيدالوش اس كاع، غارد فو ما عمرو كيكون عنده اس. الافعال ما عمر كيكون عندها اس اللي الاصل ديالها فعل. اذا الا كان هاد الحالات هادو كلهم اللي علمتهم كلهم كدير فيهم اس، يعني فيما يكون نون دير له اس، فيما يكون ادجيكتيف دير له اس. واحد الحاله كيكون فيها النون ما كنديروش اس، حنا جايين ليها دابا نيت. هنا قال لك اكزومبل، مثلا دي زوازو موش، نون بلوس نون، هادو بحال تقول الفراخ ديال الدبان، الفراخ ديال الدبان، نون بلوس نون كيدير لهم بجوج اس. لاحظتي هادي وازو كيدير لها اكس لان كيساليو ب ا يو. دي روج غورج، اللي عندهم دوك القرجوطات حمر، هنا روج ادجيكتيف نعت، وهنا قرجوطه نون اسم، هما لاحظتي بجوجهم فيهم اس. اذا فيما لقيتي نون فكر انه عنده اس، فيما لقيتي ادجيكتيف فكر عنده اس في الجمع ديالو. تابع، قالك lorsque le nom composé est formé، ملي كيكون كل اسم مركب مكوننا من deux noms unis par une préposition، en général seul le premier nom s'accorde. تابع، اذا ملي كيكونوا عندنا مثلا جوج، هنا لو نون اللي قلت لك راه ما كيدالوش اس، لا كان بحال هكا. تابع، دي شيف دوفر هما دو نون، ياك؟ ولكن راه ما عندهمش عاد تري دونيون، عندهم حتى هاد دو. دي شيف دوفر ما كاينش دي شيف اوفر، دي شيف دوفر هاد دي، اذا هذا ما كيديش اس، هذا كيدي اس. هنا دي بوم دو تير، فهمت؟ كاينش تري دونيون، كاينه هاد دو، الا لقيتي دو ولا اون راه غاديش يكون في هاد الثانيه، ما غاديش يكون فيها اس، عقلوا عليها مزيان. هذه هي الحاله اللي ما كيكونش فيها اس، ملي كتكون دو واخا ما تكونش مكتوبه، واخا تكون عادي ضمنيه كتحس بها انت، ما ديرلهاش اس لو نون الثاني. quand la préposition est sous-entendue، هي هذه انا اللي قلت لكم، كانت عادي منيه sous-entendue يعني تحذف، عادي منيه ما ديرش اس في الاسم الثاني. لو سكون نون يعني الاسم الثاني ne s'accorde pas، يعني ما كينسجمش معاه، واخا يكون جمع هذا كيبقى مفرد ما كيدارلوش الاس. اذا الا كانوا دو نون وبيناتهم هاد دو، واخا تكون غير ضمنيه دير اس على الاول، ما ديرش اس الاسم الثاني. بحال دابا مثلا دي تامغ بوست، واخا ما كايناش دو، ولكن دي تامغ دو بوست، دي تامبر نابر ديال البوسطه، يعني كتحس ان كاينه دو مخبيه تما، اذا ما ديرش اس. هنا دي واغون بوست، فاكويات ديال القطار ديال البوسطه، اذا هنا الثانيه ما تكونش، لان كاينه بحال كتقول دي واغون دو بوست. اذا تكون ضمنيه ولا باينه، هاد الاسماء اسم ورا اسم وفيهم دو ضمنيه ولا باينه، ما ديرش اس في الثانيه. غومارك قالك جينيرالمون ان تري دونيون، تري دونيون هي ديك الشرطه هادي وهادي اللي شفنا الفوق، relie les mots qui forment un nom composé. ديما لي نون كومبوزي شفناها حتى في لي زادجيكتيف نيميرو كاردينو، بالنسبه لدوك الارقام بالفرنسيه كلهم عندهم تري دونيون لانهم مشكلين من اسماء مركبه. هنا هذا الشيء اللي شفنا، القواعد اللي شفنا نعاود نذكركم بهم بسرعه. قلنا ملي كيكون في ما تشوف شي ادجيكتيف ولا نون لصق له اس في الجمع، ياك؟ ولكن قال لك من تشوف واحد لو نون اللي فيه ديك دو قبل،
ما تلصقلوش اس واخا تكون دو غير ضمنيه واضحه. لي فيرب ما نديرلهمش اس. حنا نشوفوا جو مونطرين ومن تما غنحاولوا نفهموا. جو مونطرين. Je m'entraîne. Quelques entours dans les phrases, les mots composés. هاد الجمل هادو دور فيهم على الكلمات المركبة. نشوفوا ندوروا على الكلمات المركبة. قالك ton haut-parleur gêne la conduite. يعني داك الباف ديالك haut-parleur هو مثلا كتكون كتزيد شي باف للبيسي ولا كتزيدو للتلفازة ولا كتزيدو للطوموبيل مثلا كيكون مجهد كيجهد الصوت كنسميوه haut-parleur. كيبرزط. هنا هذا هو لو نون كومبوزي لو مو كومبوزي. هنا l'essuie-glace est indispensable quand il pleut. داك السوي-glace كامل كتعرفوا السوي-glace اللي كيحيد الشتا من باربريز ديال الطوموبيل. كيقول لك ضروري من تكون كطيح الشتا. اذا فين هو لو مو كومبوزي هو l'essuie-glace. هنا un laissez-passer est exigé pour passer le contrôle routier. laissez-passer ضروري باش دوز المراقبة الطرقية. laissez-passer هو le mot composé. قالك اسيدي sa voiture n'a pas d'appui-bras. الطوموبيله ديالو ما عندوش التكايه ديك التكايه ديال اليد اللي كتكون حدا عند الشيفور هذيك ما عنده. قالك الطوموبيل ديالو ما عندوش ديك دابوي بغا. اذا ابوي بغا هو لو مو كومبوزي. واضحه سهله هذه. ندوزو للتمرين رقم 5 حيت هذا ما فيهاش لاكور ما دايرينش بلوريال. الاهم هو اننا تعرفنا على لي مو كومبوزي راهم ساهلين اي واحد ممكن يتعرف عليه. ندوزو للتمرين 5. قالك entoure le nom composé correctement orthographié. يعني عدور لنا على الاسم المركب اللي مكتوب بشكل صحيح. هنا عاطين غون بوان غون بوان غون بوان. قالك واش نديرو اس على هاد الاولى ما نديروش الثانيه ولا نديرو لهم بجوج ولا نديرو الثانيه وما نديروش الاولى. هنا نشوفوا على حسب القواعد اللي تعلمنا. شنو هذا خصنا نتعرفوا. غون بوان شنو هذا؟ هذا ادجيكتيف ولا بوان راه ادجيكتيف وهذا راه نون اسم. اذا قلنا كاع لي زادجيكتيف ولا نون خصنا نديرو لهم اس. اذا في الجمع نديرو هذه اللي صالحه بجوجهم يكون عندهم اس. وراه شفناها في الامثله في الاول داير لهم بجوجهم اس. نشوفوا بي. قالك certaines voitures ne disposent pas de repose-tête. واش هذه ولا هذه ما يكونش فيهم بجوج ولا في الثانيه ولا يكون في الاولى والثانيه. repose-tête شنو هي repose-tête؟ بلا خصنا نتعرفوا عليها. repose راها فيرب. هذا فيرب وتيت راها نون. اذا عرفنا بان الفيرب ما كيدالوش لو نون كيدالو. اذا هذه هي اللي صالحه لنا. لو فيرب ما كيدالوش اس لو نون كيدالو اس. repose tête. يعني التكايات ديال الراس. ندوزو للصفحه 159 باش نكملو. لا phrase سي كيقول لك لي pare-brise des voitures doivent être très propres. pare-brise راه كلكم كتعرفوا ديال الطوموبيل داك الجاج ديال الطوموبيلات قالك خصو يكون ضروري يكون نظيف جدا. فين هي اللي صالحه لنا هنا؟ هنا باغ جايه من لو فيرب باغي. اش كتعني باغي؟ هي صد هي كيحبس. باغي هي حبس فيرب. اذا فيرب. هنا بريز نون الفيرب يعني ما كنديرولوش نهائيا الاس. لو نون كنديرو له الاس. اذا فين هي اللي الفيرب ما فيهاش اس وهنا فيها اس. اذا فين هي هذه ما صالحاش. هنا داير الباغ. اذا باغ ما نديرولهاش اس وبريز نديرو لها اس. واضحه. هنا سيرتان على سميناه باغ بريز. شنو بريز؟ هو داك النسيم هو داك البرد هو اللي كيوقف لنا البرد. مثلا الطوموبيل كون كانت غادا بسرعه وما عندهاش داك الباربريز وراه كاع داك الناس يقتلهم الرواح لان البرد كيجي بزاف ملي كتكون السرعه. هنا اذا باغي هو صد عقلوا عليها لان كتستعمل بزاف. هنا قالك سيرتان فواتور اون دي بار شوك كرومي. عندهم بزاف بعض الطوموبيلات عندهم دي بار شوك كرومي. هي مصنوعه من الفلزات. البار شوك عرفتو هو اللي كيكون لتحت ديال الطوموبيل باش الضربه ما كتدخلش على الطوموبيل ما كتدخلش للموتور. بار شوك يعني يصد لو شوك هو الصدمه. يصد ملي كيطلعوا من الطوموبيلات ولا كيكون لتحت ديال البلاستيك. وكاين شي وحدين ما عندهمش بلاستيك عندهم كرومي هو اللي هضرنا عليه دابا يعني فلزات. اذا كاينه فيرب وكاينه لو نون شوك. اذا شكون اللي صالحه لنا؟ الفيرب ما نديروش اس والشوك نديرو لها اس. اذا فين هي اللي صحيحه؟ هي هذه الفيرب ما فيهاش اس الشوك فيها اس. الجمله الاخرى في هذا التمرين il faut mettre des pare-boues
خصنا نديرو لي باغبوش. عرفتي شنو هما لي باغبو؟ هما كيكونوا في الروايض لاصقين بحال واحد الجلده فوق الرويضه، كتحيد داك الغيث باش ما كيبقاش يطير فيك، وكيديروها ضروري البسكليتات والمطر باش ما كيبقاش لا دازو فشي غيثه ما كيبقاش يطرش عليهم، كتكون طالعه فوق الرويضه بحال المضل ديال الرويضه، كتسمى هذيك هي الباغبو. لابو هي الغيثه، هي الغيث. ياك il faut mettre des paquebots. اذا باغ بو، فهمت؟ اذا هنا هاد لو مو راه بجوج ما كيدارش فيهم. باغ بعدا خلاص راه فيرب ما كيدارلهاش، وهاد بو ما كنديرولهاش. علاش؟ لانها بحال كتقول باغ دو بو. باغ دو بو هذا ان فاريابل ما كيتغيرش، اذا غنستعملو هذه اللي بحالنا قلنا بوم دو تير وبحال شنو قبيله. باغ دو بو، باغ بو. اذا عقلوا عليها مزيان، هذه ما كيدارلهاش اس لا هنا ولا هنا. ندوزو للتمرين رقم 6. قال complète اتمم chaque phrase كل جملة avec l'un des noms composés suivants. كملنا هاد الجمل هادو اللي تحت بهاد لي نون كومبوزي على حسب المعنى. يعني خصك تكون فاهم السياق ديال الجمله وتشوف شنو وفاهم هاد الكلمات هادو اش كيعني. كاع غدبو راه قلنا هذيك اللي كتغطي داك المضل ديال الروايد اللي ما كيخليش الغيث يضرب في الظهر ديال داك مول البيسكليت ولا هذا. بورت باكاج هو اللي كيكون فوق الطوموبيلات من فوق اللي كيهزوا فيه الحوايج وفي الطاكسيات وداك الشيء. الي غوتور هي المشي والمجي، يعني الذهاب والاياب بحال المارشات وبحال السفر وبحال فا اي فيان هي المشي والمجي. قالك لا بلوبار الاغلبيه ديال الطوموبيلات دي فواتور نون با دو، ما عندهمش شنو كاع غدبو جميع الطوموبيلات فيهم الي غوتور ما صالحاش فا اي فيان. اذا ما عندهمش اغلب ديال الطوموبيلات ما عندهمش دي دو بورت باكاج. دو بورت باكاج الجمع اش غنديرو؟ بورت باكاج، باكاج. هنا il te faut، هنا قالك il te faut شنو؟ ان garde بو، ولا هضرنا عليه داك المضارب garde بو. هضره ان ما نخموش في اس في عده لان ان كاينها واحد. انا قالك ايفيت هادي garde بو لاش طون فيلو البيسكليته ديالك. ايفيت قالك تفادى سو شنو؟ سو سور لو تروتوار كار tu gênes les passants. فوق التروتوار لانك كتبرزط الماره. اذا اش غنسميوه فا اي فيان، سو فا اي فيان. بركه من هاد المشي والمجي فوق التروتوار راه كتصدع عباد الله. لي باسون الماره كتصدع الماره. الجمله الاخرى قالك سي tu voyages prends un billet. ان بيي شنو؟ الي روتور. الا كنتي مسافر خذ شي بيي ديال الذهاب والاياب باش ما تبقاش مصدع راسك تكون راجع. يعني الا كنتي عارف التوقيت اللي غادي ترجع فيه. كار سي بلو سور اي موان شير لانه مضمون ربما تلقى كلشي عامر واقل ثمنا لان كتشري شي بيي اللي فيه المشي والمجي كترخص عليك الشركه. ندوزو جو ميفالي التمرين رقم 7. جو ميفالي شنو كتقول لنا؟ مي لي مو كومبوزي اونتر بارونتيز، دير لنا هاد الاسماء المركبه اللي بين قوسين او بلوريال ديرها لي في الجمع. وهذا هو الصلب الموضوع وهذا هو الاساس ديال الدرس ديال اليوم. هنا قالك لي كوندكتور بوف رونجي لور بابيي دون دي بورت دوكيمون. دوك السائقين قال لك ممكن يجمعوا وريقاتهم ديال السياره في واحد بورت دوكيمون، في واحد بزيطين كيتسمى بورت دوكيمون. اذا شنو غنديرو؟ غنديرو بورت، حنا غنكتبوها هي اللي كتهمنا. بورت سي ان فيرب ما نديرولوش اس، دوكيمون سي ان نون غنديرو له اس. فهمت؟ هنا قالك موراها بورت دوكيمون. هنا قالك il faut انت تكتب الجمله كامله، انا كاتب غير هاد لي مو. il faut laisser une distance normale، خاصك تخلي يجب عليك انك تترك واحد المسافه نورمال يعني عاديه. كون اون اي ديغيير لي بورت اوتو، من كنكونوا مور الطوموبيلات خاصنا مور ماشي الطوموبيلات، مور ديك مثلا ديك الشركه اللي كتكون غاده بالطوموبيلات ديالها يتباعوا. يكون واحد الكاميو كبير وكيكون فيه بزاف ديال الطوموبيلات هزاها، هذه كتسمى بورت اوتو. اذا شنو غنسميوها؟ بورت لو فيرب بورتي يعني كتهز الطوموبيلات ما يدارلوش اس. اوتو راه نون يدارلو بطبيعه الحال اس. واضحه؟ ندوزو للسي.
C'est les porte-chars ont la priorité sur les voies de circulation. قال لك هاد حاملة الدبابات دوك الكاميونات ديال العسكر هذاك عندهم الأسبقية في الطرق ديال السير في حركة المرور. إذا كان هو عنده الأسبقية دائما لي بورت شار. لاحظ بأن هنا لو فيرب بورتي حملة وشار بحال نقولو دو شار. لو بورت دو شار يعني هادو بجوج انفاريابل. بورتي لأنه فيرب وشار لأن كاينة بحال كاينة هنا دو سوز انتوندي يعني ضمنية كاينة دو يعني بورت شار كتبقى هي واخا في الجمع. ندوزو التمرين رقم 8 قال لك donne 4 noms composés et utilise chacun d'eux dans une phrase. عطينا واحد 4 ديال لي نون كومبوزي كلمات مركبة في الجمع واستعملهم لنا في جملة. كل وحدة ديرها لنا في جملة. واخا سيدي حنا نشوفهم شنو نقترح عليكم. مثلا نقولو الجملة الأولى نستعملو غراتسيال هي ناطحات السحاب. نستعملوها اش غنقولو il y a beaucoup كاين بزاف دو نديروها بلون مغاير باش تعرفوها دو غرات سيال. غرات سيال علاش كنسميوها غرات؟ لأنها بحال كيقول لك كتحك. غراتي هي حكة كتحك السما يعني كتقيس السما. كتلاحظوا بأن لو فيرب غراتي فعل مزدنالوش اس. سيال اسم زدنالو اس. كازابلانكا مثلا كاينة بزاف ناطحات السحاب في الدار البيضاء. الجملة الأولى استعملنا فيها لو نون كومبوزي. ندوزو للجملة الثانية شنو نقولو؟ مثلا مامون أمي مامون لاف شنو كتغسل؟ أمي تغسل لي كوفر لي كوفر لي هادي كاع كيقولوها كوفر اللغطة ديال السرائر كوفر لي. لاحظ هنا كوفري ان فيرب غطى كوفري. لي هو الناموسية لي كنزيدو لها اس لأنها سي ان نون كتغسل هاداك الغطاء ديال الناموسيات. ندوزو لا فراز سي شنو نقترحو عليكم. مثلا جي اشوتي أنا شريت جي اشوتي أنا شريت ماذا؟ دي بوم دو تير. بوم تلاحظوا بأنه اسم يكون عنده اس وهنا دو تير ما كاينش تخي دونيون دو تير ما يكونش عنده لأنه مور دو كيكون ان فاريابل. هذا بحال ان كومبليمون دو نون. لا فراز دي شنو نقولو؟ إنهم فولي هم سرقوا لي هذا لي كوفر فور يعني دوك الخزنات ديال البنكة. لي كوفر كوفر اسم بحال الصناديق القوية ولا الخزنات. لي كوفر فور هذا اسم وهذا ادجيكتيف كنعتو ديك لي كوفر بأنهم صحاح. دو لا بانك دو نقولو لا بانك. إذا كملنا هذه الصفحة 159 انتهى.